حلمتش بالمسيح ولا حاجه ولا السيده De moi ou quoi? لا لا، نسال فيك خاطر فما، لا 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 لا، فما بعض الاخوه قالوا راهو نحن حلمنا والكل Non, non, non. القهوه دي قداش ليك؟ من عام 84، وانت الباب في الباب مع الكنيسه الانجيليه هنا في جيران. الجار وصى عليه النبي مالا. صلي النبي. اه يا به، قل لي، تعرف اكيد من عام 84 انت اليوم واللي تعرف تقريبا كل اللي تربوا التوانسه على الكنيسه هذه. عدد كبير من التوانسه اللي يحمل الديانه المسيحيه. مثلا كي يحكيوا معاك يقولوا لك نحن مسيحيين؟ يقولوا انا مسيحيين، يعطوني des CD، يعطوني كتب، وعندي حتى الانجيل يعطوني فيهم. عطاوك؟ ما وليتش مسيحي انت ولا مازلت؟ ها؟ لا لا. شو ما اثروش عليك جيرانك هنا؟ هم دين لكم دينكم ولي دين في الحد. لا، هذا اللي يخليني انا نسالك انت كصاحب مقهى هنا، ربما انت تو تقول لكم ديني ولي لكم دينكم ولي دين لانه طيب، انا وياهم وجيران واحبابي واصحابي الكل، نعرف حتى القسيسين بتاعهم واليام. مش قاعد تقول هذا من ناحيه تجاريه خاطر كليوناتك؟ لا لا، ولا معاملتهم طيبه، مش هما المشكله. شيء ياسف، التوانسه صغار، ولاد صغار مساكين، دخيلهم غادي معاهم المسيحيه. كيفاش؟ صغار معناها قد ايه عمرهم؟ ثم نتاع مدرسه، نتاع ابتدائي، نتاع ثانوي، فهمتني، نصروا فيهم وندخلوا فيهم المسيحيه معاهم. يعطوهم des CD والعاب وكذا، ويغروا فيهم ويدخلوا فيهم هذيك المسيحيه. انت حسب رايك يعني من عام 84 لليوم، هل عدد المسيحيين في تونس قاعد ينزاد ولا قاعد ينقص؟ قاعد يتزاد. بشكل ملحوظ؟ بشكل رهيب مش ملحوظ. عائلات كاملة قاعدة تدخل المسيحية.